رحب بكم في بلاد النفاق، في بلاد البترول، في بلاد اللي يقول الحق فيها يموت مقتول، في بلاد الخنابة تعلق وتريس هندلت، في بلادي اللي حديدها التوى ما حد منا مفلت، بلادي بلاد النفاق، بلادي شددها هفاك، بلادي تريسها محبوسين واللي شدها لاهي بحنين، بلادي حكموها الاخوان، بلادي بلاد الطبان، بلادي دم صغارها حلال مادام الحق ينقال، بلادي بلادي الموت واللي يتقاتلوا فيها خوت، حقك يا بلادي خنبور رزق اللي بيباعوا وشو ضحكوا علينا بعد الثورة وهم اللي غموا، داروا ما يبوا بالليبي وفي الاخر شطوا، داروا كتيبة تتبع شخصية بروحها واللي يغلط فيهم يخطروا جروحه، خد الكلام لي نبت ودوا في الشور اسمعني وخيي وفهمني بالمعقول، خدوا المكاسب والمناصب خلونا نعيش في حرية، اخدتوا كل شي منا ضربتونا بيدين قوية، ضحكتوا علينا كل العلم ودرتوا فتنة قبلية، درتوا اللي تبوا فينا وربيتوا فينا الجهوية، خليتوا اللي بيتوه براني في بلاد، الموت بالنسبة لينا يولع عنا عادة، يشوطوا فينا زي اللي يشوط فرشادة، لا رعيتوا ربي وزدتوا ظلمتوا عبادة، كان في الأول حلم مليح قلنا بنعيشوا فوق الريح، قلبتوها علينا بكابوس قلبتوها وربيتوا السوس، غنمتوا رزق ومال الناس ربيتوا فينا الوسواس، خليتوا ولاد البلاد تتقاتل وتقول لي بليبيا تفايل، ما قدرتوا الشهر الحرام زدتوا فيه الإجرام، انتم فيما بينكم تتكلبوا على الكرسي، خليتوا الليبي يقتل الليبي ويكبر ويمشي، دمرتوا رزق الشعب على خاطر السلطة، تيفهم وعقلتي راهي ليبيا مخلطة، قتلتوا فينا النخوة قتلتوا فينا الشهامة، خليتوا الليبي حاير بين اخواله وبين عمامة، عمني بيوقف فيهم والبراني يمشي فيهم، تضحكوا عليكم برد.